أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر. نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر. ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر. ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر. ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر. ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر.